عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من بعد ما غبرنا واحد المدة اللي هي طويلة شوية، تقريبا واحد 18 يوم ولا 20 يوم. كنعتذر منكم، كنت عاين شي شوية ما قدرتش ننزل لكم حتى شي حلقة من بعد ما نزلت لكم الجديد، لكن خدمنا عندنا واحد الموديل كان عندي كيتخدم، يعني اللي خدموه الدراري ديالي وهادي وراه واجد، وغادي نحاولوا نشاركوا معكم اليوم. كما كتشوفوا هو هذا، كاين عملت فيه واحد شوية ديال التغيير، كنت ناوي نعمل غير السفيفه هاد المرمى وهادي، ولكن في اخر مطاف خليت الزواقه هي هي وزدت مع السفايف، عملت الضفاير و les galons. غادي نشوفوا هاد اللوانات صافي. بالنسبة للموديل هو هذا، ها هو كما كتشوفوا حنا خدمناه، تشوفوا كيف طلع وشوف اللون اللي دخلت معاه، يعني راه كنت محيط ما غيرت السفيفه د المرمى، ما غيرتها راه كنت محق فيها. عملت الفتاحي في الجناب، بجوج بيهم عملت لهم الفتاحي في الجناب، ها هما السفيفه ديال الضفيره ديال الصقلي، وعملت لها جوج les galons ديال ماشي د المبره، هادي بحال ديك المبره فيها الشعلة التل، فيها المبره فيها التل. حاولت نعمل هنايا dégradation ديال الثوب واللون اللي foncé، وحاولت ندخل معاها هاد ال grenat باش يعطيها يزيد يبينها اكثر. وانتم كتشوفوا عملت الزواقه هنا في الكمام، ها هي، يعني تقريبا هنايا كاين شحال من خدمة، كاينه ال galon الاول الثاني الثالث الرابع، قول هنايا 4 زائد الزواقه. وبالنسبة للزواقات هادو من ال création ديالي ها هي، وعملتها حتى من الظهر، شو كي جات هي تا من الظهر هنايا رائعة جدا. هادو اخر ما خدمنا حنايا دابا. بالنسبة للعقد دائما العقد بلديين، دائما تراسا على شعره، يعني هادشي هذا راه كنعاود لكم في فيديوهات. هاد الموديل هذا هو اللي كاين، هو اللي خدمت، ما كنخدمش واحد la quantité كثيرة، ولكن كيعجبني نخدم حاجة نقية وحاجه في مستوى كبير، ولكن ماشي بزاف. ما كيعجبنيش نخدم production، علاش؟ لان كتعجبني la qualité احسن ما نخدم انايا. نخدم مثلا 10 د اللباسين، نخدم لبسه وحده مزيانه احسن ما نخدم 10 وتبقى le nom ديالي مزيان ونوقع مع ال client ديالي مزيان، وتا خدا شي واحد ما عندي شي pièce ولا شي حاجة يعني يشكرني عليها وتبقى له دائما عنده، يعني souvenir، راه فلوس كيتقاضى وكلشي كيتقاضى، ولكن ال pièce كتبقى دائما، يعني الا كانت مزيانه وخياطه مزيانه راه ما كتموتش، ودائما الناس يشكروك. وهادي المهم هادشي اللي كاين. كان عندي موديل هذا خفيف ظريف، ونبتو حتى الجوهر هنايا، نبت له الجوهر رقيق، شوف ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، جوهر رقيق. وعملت عاوتاني هنايا الجوهر حتى هو مربع، يعني حاولت نخدم داكشي ماشي ثقيل خفيف، وكيكونوا رخاصين ما كيكونوش غاليين، لان شحال من مرة كتعمل كنعمل حاجة غالية، ولكن كنحاول نخدم شي حاجة خفيفة باش يقدر يشريها اي واحد، وفي نفس الوقت مزيانه. المهم هادو الناس العشاق ديال اللباسي والعشاق ديال القفاطان، وكنهديها ال client ديالي كاملين اللي خصو هاد ال pièce هادي للبيع. حتى اللوين مزيون، هاد اللون اللي ما كانش عندي انايا عليها حاولت نعمل هاد اللون هذا، وسبحان الله طلعت فيه خدمة رائعة، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. شكرا للجميع وشكرا للدعم ديالكم، وكنشكركم فيما كنتو. شكرا لكم.